ورحمة الله. أصدقائي أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أصدقائي رجعت لكم بشرح جديد، بشرح منصة ربحية بالتداول طبعا بالذكاء الاصطناعي. طبعا نحن ما نحتاج توصيات طبعا ولا أي شيء، تمام. الموقع لحاله أنت بتحط فيه الوديعة لحاله بيتداول لك، بيدخل بصفقات لحاله وبيجيب لك أرباح، تمام أصدقائي، تمام. كل ما علينا هلا أخواتي، اللهم صل على سيدنا محمد، تعملون like للفيديو وتعليق، الله يبارك فيكم. نبدأ بالشرح على بركة الله. طبعا شرحنا لليوم لمنصة روبوت وولت. طبعا أصدقائي رح ندخل للمنصة. طبعا احنا رح نشارككم طريقة التسجيل في المنصة والإيداع والسحب وكيف نشتري طبعا روبوت، ونعطيكم طريقة المجانية للعمل في المنصة. طبعا هون كل ما علينا فقط هون نحط الاسم، طبعا هون رقم الهاتف، وهون الكود. طبعا كل مين يطلع له كود خاص فيه. هون تسجل الكود اللي يظهر لك هون، كلمة المرور للمنصة، وتعيد كلمة المرور للمنصة. طبعا أنا هذا كود الدعوة الخاص فيني، وبعدين راح تعطي على كلمة يسجل. أنا عندي حساب بالمنصة راح أسجل دخول فيه وأرجع لكم. طبعا أصدقائي بعد ما سجلنا مثل ما تلاحظوا المنصة واجهتها راح تظهر لنا بهالشكل، تمام تمام. نحن كيف راح ناخذ أول شيء الروبوت المجاني؟ تمام، نحن يمنحنا روبوت مجاني، راح نضغط هون على ابدأ أول استثمار، تمام. طبعا الروبوت لمدة يوم واحد يمنحنا 30 سنت. طبعا نحن كل ما علينا فقط ما راح نضغط اي شيء، هون نحط على كلمة يدفع بهالشكل، صفر، شراء ناجح. هلا اشترينا نحن روبوت مجاني، وهلا اخواتي هيك ما اشتغل. كل ما علينا فقط رح نضغط على كلمة تفعيل بهالشكل. طبعا بدأ بنجاح. هلا هيك اشتغل، بس اعطاك كلمة تعليق معناته امورك بالسليم واشتغل عندك الروبوت. نحن حصلنا هلا على روبوت مجاني مثل ما تلاحظوا هلا، وبلش هون يتداول عندنا ويجيب لنا 30 سنت ارباح بعد يوم، يعني بعد 24 ساعة تيجي تلاقي محفظتك هون بالمنصة 30 سنت. هلا رح نبدأ في الروبوتات ورح نشرح عن الروبوتات. طبعا كل روبوت فيه له سعره الخاص فيه. طبعا اول روبوت لمدة صلاحيته 7 ايام، اذا ضغطنا عليه هيك بهالشكل، تمام. طبعا اذا ضغطنا هيك عليه عقد مثلا للشراء، طبعا لمدة فترة الصلاحية 7 ايام، طبعا هون ياخذ منك 50 سنت، يعني مقادر يعني $1 طبعا. وهون بدأ رأس المال في 59 سنت، يعني ما يقابل $11. طبعا وهون بده ياخذ منك تقريبا $1، يعني $12 انت تحسن تسحب، تحسن تودع في المنصة لتكسب هذا الروبوت، تمام تمام. طبعا هون عندنا الروبوت رقم 1، اذا ضغطنا طبعا سعره، طبعا سعر الروبوت الاول سعره طبعا $30، ب$30، او السعر الشراء $2. طبعا الروبوت هو بداخله راح يتداول ب$30، طبعا لازم يكون انت شاحن $32 لتحسن تاخذه. طبعا ياخذوا سعر $2، وال$30 انت بتتداول فيهم، ما يعادل $32. نحن نطلع هون على السعر، السعر هون $32، لازم يكون انت شاحن $32 لتحسن تحصل على هالروبوت، تمام. طبعا هون على الروبوت اللي بعده، الروبوت اللي بعده في $100 و$5 سعر الشراء، يعني لازم يكون قيمة $105 يكون عندك لتحسن تاخذ هذا الروبوت صالح لمدة 30 يوم. وكذلك لأنت وطالع طبعا $500 يكون هون عندك السعر ب$25، طبعا أنت وطالع لحتى هون بعدين تعطي على عقد الشراء وتاخذ الروبوت، تمام. نحن هلا رح ناخذ روبوت، ولكن نحن رح نشرح بس عن المنصة، نظرة عامة عن المنصة. طبعا هون بالنسبة لكلمة هون دعوة الأصدقاء، هذا كود الدعوة الخاص فيك، وهون تنسخ الكود الدعوة الخاص فيك مثل ما تلاحظوا، تمام. وهلا كل ما علينا فقط هون رح نضغط على كلمة تعبئة الرصيد. نحن هلا رح نشحن للمنصة، وهون كلمة الانسحاب، خدمة العملاء. طبعا إذا ضغطنا على كلمة خدمة العملاء، طبعا هون رح يودينا لواجهة هون لخدمة العملاء. طبعا إذا هون مسكر عندنا رح نضغط هون نتواصل مع خدمة العملاء، تمام. طبعا هون دليل المساعدة، هون ايش في عندك عن المنصة، وهون يحكي لك كل شيء عن المنصة، تمام. إذا أعطيت هيك ترجمة بهالشكل، طبعا هون يعطيك نظرة عامة عن المنصة، التغلب على نقاط الضعف البشري. طبعا هون كامل عنا ما هي الإدارة الأموال الذكية، يشرح لك شرح كامل عن المنصة، مبدأ عمل الذكاء الاصطناعي، الذكاء الاصطناعي، روبوت التداول الكمي. هون أصبح طريقة شراء منتجات واحد بنسبة منخفضة. طبعا هون أنت بدك تقرأ هذا الشيء، طبعا كله بيدور حول محور المنصة، حول محور العمل في المنصة. طبعا هون معلومات عني، مثل ما تلاحظوا هون إذا ضغطت على كلمة معلومات عني، طبعا هون الشهادات المصدقة للمنصة مثل ما هن يدعوا. طبعا أي شخص رح يشتغل على المنصة يشتغل على مسيرته الشخصية، ولكن المنصة صار لها أكثر من شهرين تعمل، تمام، ولها شروحات كثير على اليوتيوب، فيكم تروحوا وتتأكدوا من كلامي، تمام. طبعا هون مثل ما تلاحظوا هلا هيك الشهادات اللي مصداقية المنصة، تمام، هن اللي ظاهرين. حلو. طبعا نحن هلا كل ما علينا فقط هلا راح نضغط على كلمة تعبئة الرصيد، تمام. إذا ضغطنا على كلمة تعبئة الرصيد هيك بهالشكل، حلو. هلا اخواتي هون طبعا رح نضغط هيك بهالشكل. نحن انا راح اشحن بالنسبة لي 15 دولار، تمام. طبعا رح نمسح هيك بهالشكل، نضغط على 15 دولار هيك بهالشكل، تمام. قم بإعادة، قم بتأكيد إعادة الشحن. طبعا أقل حد أدنى للشحن هو 10 دولار، تمام. أنا راح أشحن 15 دولار، راح أعطي على كلمة قم بتأكيد إعادة الشحن. راح أنتظر شوي، تمام. طبعا أصدقائي مثل ما تلاحظوا هلا ظهرت لي هيك بهالشكل، طبعا قيمة 15 دولار، لازم يصل للمحفظة 15 دولار، تمام. راح نقطع على كلمة ينسخ بهالشكل، وراح أتوجه أنا لمحفظتي التراست ويلت، طبعا راح أحول ل 15. طبعا أصدقائي مثل ما تلاحظوا إذا ضغطنا هون على كلمة أصول، هون وصلنا عندنا 15 دولار. نحن هلا أخواتي راح نروح نشتري طبعا الروبوت. رح نضغط على الصفحة الرئيسية ونجي لهون. طبعا طريقة شراء الروبوت شلون راح تكون؟ راح نضغط هون على عقد شراء بهالشكل، تمام. طبعا بدء راس المال، طبعا بتقول 10 دولار، وهون يعني 50 سنت، يعني 1 دولار، يعني تقديريا 11 دولار، تمام. راح نعطي على كلمة طبعا يدفع بهالشكل، حلو. طبعا انت بس عطيت على كلمة تفعيل، راح يتفعل معك الروبوت. طبعا اصدقائي راح نعطي على كلمة تفعيل بهالشكل، تمام. طبعا هيك بلش يتداول لنا واشتغل الروبوت عندنا نظامي، وتم الخصم من رصيدنا الاساسي. ضغطنا على كلمة اصول بهالشكل، مثل ما تلاحظوا نقصنا، انا شاحن زيادة فوق ال 11 دولار، 5 دولار، تمام. طبعا سحب لنا المصاري هيك، تمام. اذا تعطي هون عرض مستودع الروبوتات، طبعا هون تلاحظوا انه عم يشتغل هون عندنا، بس اعطاك على كلمة تعليق هيك شغال عندنا نظامي ان شاء الله 100%. نحن رح نضيف عنوان المحفظة للسحب. طبعا هون رح نضغط على كلمة عناوين بهالشكل، نضغط على كلمة يضيف بهالشكل. رح نجي هون نضيف عنوان محفظتنا نحن مشان نسحب الأموال، نعطي بالتأكيد بهالشكل. وهون رح نضيف عنوان المحفظة، رح أجيب عنوان محفظتي، جبت عنوان المحفظة، رح أعطي على كلمة لصق بهالشكل غاية، بعدين رح نعطي على كلمة يتأكد بهالشكل. مثل ما تلاحظوا هلأ تمت إضافة المحفظة بنجاح. طبعا أصدقائي هون سجل المعاملات، طبعا سجل الدخل، المصرف، سجل الانسحاب، سجل الإيداع. إذا ضغطنا على سجل الإيداع مثلا، طبعا هون يبين لك أنت هون مأودع 15 دولار. وبالنسبة لكلمة هي الفريق، طبعا هون الفريق إيش في هون عندك؟ طبعا عندك هون في بالأول والثاني والثالث والرابع والخامس والسادس. طبعا هون نسبة الخبرة 15%. هون عندك النسب، هون أعداد ال level الأول والثاني والثالث. طبعا أصدقائي إذا دخلنا هون على سجل الدخل، مثل ما تلاحظوا هون دخل الروبوت، هون يعطيك المقدار دخل الروبوت، هون مقدار دخل الروبوت طبعا بالتاريخ انت اللي بلشت فيه الشغل. هون خصم الفريق، طبعا هون الاصدقاء اللي عم يتداولوا شد يجيك منهم، تمام. وهون خصم الروبوت، هون عادات رأس المال، وهون رمز التأكيد. راح ننتقل للخطوة الأهم، هي خطوة قم بتعيين كلمة مرور التداول. نحن بعد ما ضفنا عنوان محفظتنا يلزمنا نضيف طبعا كلمة مرور سحب التداول، تمام. نحن هون رح نعطي كلمة مرور الدخل، رح نكتبها. طبعا أصدقائي هون كلمة سر الدخول، وهون نعطي كلمة مرور التداول، وهون كلمة مرور التداول. بعدين رح نعطي على كلمة محفظة confirm بهالشكل، تمام. تم التعديل بنجاح، تمام. نحن هيك بعد ما أنشأنا كلمة مرور للانسحاب، تمام أصدقائي. نحن هلأ رح نروح لهالجزئية، طبعا لأصول لمكان محل الروبوت. رح نعطي على كلمة تعليق. نحن بدنا نسحب، تم إيقاف الروبوت مؤقتا، طبعا نعطي على تعليق. مثل ما تلاحظوا هلا نحن اعطينا تعليق. طبعا المصاري نحن اللي قلنا، نحن اذا بدنا نوقف اي باي لحظة بدنا نوقف العمل في المنصة، نحن يرجعنا مصارينا نهائيا يعني، ويوقف لنا الصفقة نحن اللي مشتغلين فيها. طبعا انا شاد كنت حاطط اولي $15، هلا رح يرجع لي اياهم كلهم كاملة بقلب المنصة. طبعا لازم يكون هالشيء هذا، نحن هلا اخذنا نحن ل7 ايام، اقل من 7 ايام، تمام. اذا بتوقف انت عملية الصفقة انت اللي اخذها، تمام، طبعا الجزئية انت اللي اخذها، الروبوت اللي اخذه، تمام، يرجع لك كل المصاري، تمام اصدقائي. طبعا مثل ما تلاحظوا اخذ خصم على الترجيع اللي عملناه، طبعا هون $14. هلا نحن بدنا نسحب المصاري كاملة نهائيا هون من المنصة، تمام. نحن وقفنا شغلنا في الروبوت وبدنا نسحب المصاري. شلون طريقه السحب؟ هلا رح نضغط هون على هالكلمة هاي بهالشكل، تمام. طبعا اول شيء هون طبعا رح نضيف العنوان، يفضل انه نضيف العنوان من هون، لازم انت تضيف العنوان من هون مو من قائمة. طبعا رح نيجي لهون على الصفحة الرئيسية بهالشكل مثل ما تلاحظوا. هلا هون رح ننزل هيك لتحت، تمام. طبعا هون على كلمة ينسحب، نضغط على كلمة ينسحب بهالشكل، وطبعا هون رح نكتب المبلغ. طبعا أصدقائي مثل ما تلاحظوا هلا كتبنا هيك المبلغ بهالشكل، تمام. وهي عنوان محفظتنا، رح نعطي على كلمة يتأكد. طبعا إذا أنت تحب من هون تضيف، بس الأفضل من هيك كمان تعمل إضافة مشان ما تضيع، من هنيك أفضل لك من الصفحة الرئيسية، تمام. يتأكد بهالشكل، تمام. هلا طلب مني كلمة مرور التداول، تمام أصدقائي. بعد ما دخلنا كلمة مرور التداول مثل ما تلاحظوا اللي راح نعطي لكلمة يتأكد بهالشكل، وتم السحب بنجاح، تمام. هلا بس راح انتظر انا بس لحتى عملية الانسحاب تصل لمحفظتي وارجع لكم مشان اعطيكم اثبات السحب. طبعا اصدقائي مثل ما تلاحظوا هي اثبات وصول السحب 100%، $13 طبعا و75 سنت. لهون اخواتي يكون انتهى الفيديو لليوم. اي شخص بده يشتغل على مسؤوليته الشخصية، تمام، ربحك لك وخسارتك لك بالاخير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.